البطانية اللي ننام عليها كنا ندور بيها تكون نقشات والوان حلوة ومختلفة. فاليوم جبت لكم موديل حلو، لون حلو وسعر حلو بنفس الوقت ونفرين. تعالوا اشوفكم جمال البطانية الحلوة اللي وفرنا لكم اياها بسعر 31.5 فقط. بكل مكان راح تلقوها ب 50 وب 55، الكوخ جاب لكم اياها ب 31.5 فقط. خليني افتح لكم اياها قدامكم حتى تشوفون الحجم مالتها ايش قد حلو ولطيف. ثواني شوي انا اتحرك حتى ويا البطانية. هاي منو مثلي عنده فوبيا ما يفتح هذا الا شي يشلح لي شو لا. بعد الجمال مالتها، شوفوا الفرو تخبل كلش حلوة، نفرين بعد النقشة مالتها تجنن وال quality تجنن. تقدرين تخليها على هذا اللون وتقدرين تخليها على هذا اللون، يعني بطانية ام الوجهين كلش حلوة ولطيفة، خامتها تجنن، ال quality مالتها حلو. توفرت بهذا اللون وتوفرت بهذا اللون الثاني. شوفوا جمالها والخامة مالتها تجنن بسعر 31.5، نفرين، الوانها حلوة، قياسها حلو، سعرها حلو بنفس الوقت ورخيص. فاذا حبيتوا يا حبايبي تتغطون بشي حلو وكشخه وبنفس الوقت يكون ديكوره حلو بالغرفة فاختاروا هاي البطانية.